بسم الله الرحمن الرحيم. قناة الطب النبوي والعلاج بالأعشاب تقدم علاج الكحة أو السعال في المنزل. اشترك في القناة كي يصلك كل جديد من معلومات طبية تهمك وتهم عائلتك. مع تغير حالة الطقس بين فصلي الخريف والشتاء، يتعرض الكثير من الناس إلى الإصابة بأمراض الجهاز التنفسي، ومن أهمها الرشح والإنفلونزا والسعال التي تحدث نتيجة العدوى الفيروسية. نقدم لكم في هذا الفيديو أفضل الطرق الطبيعية لعلاج السعال بالأعشاب، مع التنبيه أنه في حالة عدم استجابة الجسم للعلاج بالأعشاب فإنه يلزم أخذ مضادات الهستامين بسبب وجود حساسية مفرطة لدى المريض. أولى هذه الوصفات هو زيت السمسم، من أفضل العلاجات للسعال وأكثرها تأثيرا، يهدئ السعال ويريح الصدر وخصوصا للأطفال الصغار. خذ ملعقتان 3 مرات باليوم وشاهد النتيجة. الزعتر، يحتوي الزعتر على مركبات الفلافونيدات التي تساعد على التخلص من الالتهابات، منها التهابات الحلق، بالإضافة إلى التخفيف من السعال. البابونج من الأعشاب التي تستخدم للتخلص من السعال، حيث أنه يساعد على توسيع الشعب الهوائية، كما أنه يساعد على التخلص من الإنفلونزا والبرد، وذلك من خلال تناول مغلي البابونج مرتان يوميا. النعناع، يحتوي النعناع على مادة المناثول التي تساعد على التخلص من الاحتقان وتهدئة ألم الحلق، بالإضافة إلى أنه يساعد على التخلص من المخاط المسبب للسعال. الكركم، يحتوي الكركم على عنصر الكركمين، وهو مركب قد يكون له خصائص مضادة للالتهابات، وكذلك مضادة للفيروسات والبكتيريا، ومفيد لعلاج السعال الجاف. الليمون والعسل، خليط الليمون والعسل مع الماء الدافئ أثبت هذا العلاج فعاليته مع الكحة الجافة. قم بتسخين الماء ثم أضف عصير الليمون مع ملعقتان من العسل واشربه مرتان في اليوم. العرقسوس، تناول عصير العرقسوس يساعد على طرد البلغم، ويساعد على ترطيب الجهاز التنفسي والتقليل من تهيجات الحلق والجهاز التنفسي. الجزر، يحتوي الجزر على عناصر غذائية هامة، منها مضادات الأكسدة وفيتامين ألف وفيتامين جيم التي تساعد على التخلص من السعال والوقاية من نزلات البرد والإنفلونزا، حيث أنه يساعد على تعزيز الجهاز المناعي. استنشاق البخار، يساعد على التقليل من المخاط بالإضافة إلى ترطيب مجرى الهواء في الجهاز التنفسي، مما يقلل من السعال، وذلك من خلال غلي ماء وبه أحد أنواع الأعشاب مثل البابونج أو اليانسون، وتغطية الرأس بغطاء، واستنشاق البخار الناتج عن الغليان. أخي المتابع، أختي المتابعة، اكتبوا أي سؤال طبي في التعليقات تحت الفيديو وسوف نجيب عليها جميعها إن شاء الله تعالى. ولا تنسونا من اللايك وكذلك الاشتراك في القناة كي يصلكم كل جديد ومفيد، حيث أن القادم من المواضيع هام ومفيد إن شاء الله تعالى. ولا تنسوا أن تشاركوا الفيديو لأي مريض يعاني من نفس المشكلة من باب المشاركة بالعلم النافع، وجزاكم الله عنا خيرا.